هانتوما دابا غادي نقطع معكم واحد الطريف باش تشوفوا كي تتجي من الداخل، القلب ديالها كي تيجي. هانتوما تتجي مقرمشه من الفوق وراه باقا سخونه. هانتوما شفتوا القلب ديالها كي تيجي على هذا الشكل، تيجي غزال. هانتوما مفشفش. وبالصحه والراحه. هانتوما راه غزاله ما شاء الله، وبصحتكم وراحتكم، وتنتمنى تنال الاعجاب ديالكم وتدخلوا عندي ودعموني ب share و like وبالصحه والراحه، وتنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. ودابا غادي تجيو معايا باش تعرفوا الطريقة ديال الاستعمال والمقادير ديال هذه الكيكه، وبصحتكم وراحتكم. السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير، صحيحه؟ نتمنى من الله الفيديو ديالي يلقاكم بخير وعلى خير. اليوم جيت نقدم معكم كيكة القلب ديالها بالشكلاط، كيكة معتمدة عندي، نتمنى من الله تعجبكم. بسم الله على بركة الله. عندي هنا كاس سنيده، كاس الحليب، كاس ديال الزبدة ما عامرش بزاف على هذا الشكل. عندي 5 البيضات، عندي le zeste ديال الحامض محكوك. وغادي نبدا معكم بسم الله. عندي قبيصه الملحة دايرها هنا في ال moule. بسم الله. البيض يكون بدرجة المطبخ، ما يكونش في الثلاجة. البيض الا كان كبير ديروه غير 4. هاد الكيكه تتجي رائعة، نتمنى تجربوها. عندي 2 شاصيات ال vanille. ال moule ديال الكيكه عندي كبير شوية، داكشي علاش درت 5 البيضات على هاد الشكل. انا دهنته بالزبده والطحين. ندير كاس تاع سنيده. غادي نطرب هادشي مزيان. oups، هذا ما لحقش، نزيد شوية هنا. غادي نزيد كاس تاع الحليب. هنا دانون عندي صغير، غادي ندير 2 صغارين. تقدروا ديروا اي دانون عندكم كما بغيتو. انا درت نكهة طبيعية، كي شفتوا درت نكهة ديال الحامض مع ال vanille. تقدروا تنكهوا باي حاجة عجبتكم. هاد الكيك تيجي روعه، حيت انا معتمدة عندي تنديرو لوليداتي. كي شفتوا مولفه تندير معكم كيكة مفردات ولا هذا. اليوم غادي ندير معكم هاد الكيكه تتجي رائعة. غندير هاد le zeste الحامض. بسم الله. غادي نخلط هادشي. نوجد الخمارات. خمارات عندي 3 حمرين ديال 7 غرام. دابا غادي ندير الطحين. هنا الطحين عندي 3 الكيسان ديال العنبه، غادي ندير شوية بشوية حسب عينك ميزانك. كاين الطحين اللي دغيا تيقصح، وكاين الطحين اللي تيجيو هذاك. انا موالفه 3 الكيسان تيجيوني حساب. دابا غادي ندير عيني ميزاني. هنا عندي 3 الكيسان. ما تنساوش الزبدة، راه غادي نديرها في الاخر حقاش باقي الزبدة. واخا تشوفوا الخليط قاصح راه باقي الزبدة غادي تنضاف. بسم الله. يعني درت 3 الكيسان كاملين، غندير 3 الشاصيات الخميره، غادي ندير معلقه ديال الخل في الاخر. هادي شاصيه الكاكاو هي اللي غادي ندير في العجينة اللي غادي نخلي. بسم الله. كي قلت لكم راه واخا تشوفوا الخليط قاصح راه باقي غادي نضيف الزبدة. هانتوما شفتوا غادي نضيف هاد الزبدة. بسم الله. انا ديما تنخلي الزبدة هي الاخرى في الكيك. غادي ندير واحد المعلقة الخل. صافي. كي شفتوا هانتوما الخليط كيجي على هذا الشكل، يعني 3 الكيسان كافيين. صافي. غندير دابا النص ديال الخليط في المول. نتمنى يكون واضح معكم. بسم الله. كده. غادي نزيد واحد المعلقة ديال النوتيلا داك ال noisette، نزيد معلقه على هذا الشكل. الفران عندي سخون على 120، وانتم على حسب كل كي كيطيب فرانو كي تيجي. هنا هاد الشكلاط تيجي معلق في وسط الكيكه، تيجي زوين. داك ال noisette يعطي فيها واحد النكهة زوينة في الكيكه. دابا غادي نخويه. هنا راه اضطريت ما قطعتش الفيديو معكم، يعني سجلت الفيديو كامل ما قطعتش المقطع كان كله. كنتمنى تجربوها وتكتبوا لي في التعاليق كي جاتكم. صافي دابا غادي نديرها في الفران وغادي نرجع معكم ان شاء الله من بعد ما طيب الكيكه ديالي وتشوفوها كيفاش جات، وبالصحه والراحة. ونرجع معكم بعد ما طيب الكيكه ديالي.